إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ معاكم يوسف نصر من قناة اكتشف العالم. حلقتنا بتاعت النهارده ان شاء الله يا شباب هتكون مقارنة ما بين هضبتين مسيطرين في مصر، هو ايفون اكس وسامسونج جالاكسي اس 9 بلس. فمن غير اي تأخير خلينا اقول لكم كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم ويلا بينا. ويلا بينا. اول حاجه شباب بالنسبه لتقييم ايفون اكس وسامسونج جالاكسي اس 9 بلس، فطبعا التقييم بتاع جالاكسي اس 9 بلس يفوق التقييم بتاع ايفون اكس بمرات عديده جدا. ده واخد اللي هو جالاكسي اس 9 بلس واخد حوالي 74% من 5، والاوبو الايفون اكس عفوا واخد حوالي هما 4 من 5 بس مع الاسف، ومش عارف في النقطه دي بسبب ايه يعني. فخلينا بقى نبدا نقارن ما بين الهضبتين. اول حاجه بالنسبه للمميزات الاضافيه اللي جاي بيها الهاتفين، فطبعا الجالاكسي اس 9 بلس هو اللي يكسب، لان بالنسبه للايفون اكس فمع الاسف جاي بحوالي 5 مميزات عاليه شويه، ولكن الجالاكسي اس 9 بلس جاي بحوالي نقول 7 مميزات. فخلينا نتعرف على المميزات ده ونقارن ما بينهم. بالنسبه للمقاومه للميه والتراب فهم الاثنين بيقاوموا الميه والتراب. بالنسبه للاستحواذ العالي للشاشه بالنسبه للجهاز، يعني الاطارات بتاعت الجهاز صغننه كده عشان الشاشه تبقى عاليه وحلوه، فهم الاثنين برضو يتعادلوا في المقارنه. بالنسبه لدقه الشاشه والذاكره الداخليه والسماعات الاستيريو فهم برضو يتعادلوا في المقارنه. لكن بالنسبه بقى للبطاريه والرامات فالجالاكسي اس 9 بلس هو اللي يكسب في الموضوع ده. فمن غير اي تاخير خلينا بقى ايه ننزل على طول في المواصفات بتاعتهم هما الاثنين ونقارنهم مع بعض. هل في عيوب للجالاكسي اس 9 بلس؟ لا، ما فيهوش عيوب. طب بالنسبه للايفون اكس ليه عيبين، واول حاجه ان هو ما فيهوش منفذ سماعات وما فيهوش منفذ للذاكره الخارجيه. بالنسبه لتاريخ النزول في السوق، وهو بالنسبه للايفون فهو نزل نوفمبر 2017، ولكن بالنسبه لسامسونج نزل مارس 2018. بالنسبه لنظام التشغيل في ايفون بيعمل باي او اس 11.0.2، ولكن السامسونج بيشتغل بالاندرويد 8.0. فبالنسبه لمحبين الاندرويد فطبعا الاندرويد 8.0 ده اللي هو الاندرويد 8 يعني، ده طبعا اندرويد خرافي احدث حاجه تقريبا نزلت في السوق. ولكن برضو بالنسبه لمحبين ايفون فبالنسبه لهم نظام التشغيل ده فوق الخرافي، فهم الاثنين نقدر نقول يتعادلوا بالنسبه لمحبين ايفون ومحبين سامسونج، عشان احنا مش بنقارن تليفونين سامسونج مع بعض، يعني دي ماركه ودي ماركه. بالنسبه للوزن فشركه ايفون هي اللي تكسب في الموضوع ده، لان الوزن بتاع ابل ايفون اكس هو 174 جرام، لكن بالنسبه لسامسونج 189 جرام. فبالتالي جهاز الايفون اخف من السامسونج. ففي ناس بتحب النقطه دي يعني علشان ما بتحبش التليفونات التقيله، وفي ناس بتحب التليفونات التقيله عشان ما تقعدش تقع منها كل شويه. بالنسبه لماده الصنع فالصراحه ايفون اكس هو اللي يفوق من وجهه نظري على سامسونج، لان ماده الصنع هي ستانلس ستيل وازاز، ده بالنسبه للايفون. بالنسبه للسامسونج الالومنيوم والزجاج. فمن وجهه نظري يعني الستانلس ستيل والازاز هما اللي يفوقوا الالومنيوم والازاز. فنقدر من هنا نقول ان الايفون اكس هو اللي كسب في المنافسه. نيجي بقى شركه سامسونج عايزه تنتقم حبتين، نبص على الشريحه او الخط بتاعك. هنبص على الايفون اكس هنلاقيه مع الاسف ما بيدعمش غير خط واحد بس، ولكن سامسونج عوضتنا في الموضوع ده وقالت لنا احنا هنعوضكم ونقول لكم في معانا خطين. بالنسبه لده حجم الشريحه نانو وده حجم الشريحه نانو، فهم الاثنين يتعادلوا طبعا. خلينا بقى نبص هنا اهو للبروسيسور او المعالج. فهنلاقي طبعا بالنسبه لغايه دلوقتي من وجهه نظري
السامسونج هي اللي تفوق على الايفون. خلينا بقى نكمل، يمكن على الله الايفون هي اللي تتغلب على سامسونج في النهايه، وده طبعا اللي انتوا هتحددوا لي من خلال الكومنتات. اول حاجه المعالج بتاع او البروسيسور بتاع الايفون، فهو بيعمل بمعالج سداسي النواه بسرعه 2.1 جيجا هرتز، ولكن نبص على القنبله القنبله بمعنى الكلمه بتاعت سامسونج، وهي ان بيتوفر نسخه ثمانية النواة فيها واحدة رباعي النواة بسرعة 2.7 جيجا هرتز، وواحد تاني رباعي النواة بسرعة 1.95 جيجا هرتز. ده طبعا بيبقى اكسينوز تقريبا، مش فاكر الاسم كويس. وفي واحد تاني هو السرعة ولكن سناب دراجون. بالنسبة بقى للبروسيسور، فمع الأسف بقولها لكم مرة تانية ان البروسيسور طبعا بتاع سامسونج هو اللي يفوق ايفون، فبالتالي لغايه دلوقتي برضو مش لاقيين سبب لايفون اكس يخلينا نشفع له ونقول له انت الكسبان في المقارنه دي. ده من وجهه نظري، لكن ممكن انتوا برضو يكون ليكم راي تاني فوضحوا لي في الكومنتات. بالنسبه للذاكره الداخليه، فهم الاثنين نسختهم متساويه في الذاكره الداخليه. ده في من الايفون في منه نسخه 64 جيجا ونسخه ثانيه 256، وبرده سامسونج نفس الكلام، نسخه 64 ونسخه 256، فهم الاثنين متعادلين. ونقدر نقول ان الايفون بدا يصحصح معانا هو، لكن مع الاسف جاء موضوع الرامات، وان رامات ايفون اكس هي 3 جيجا بايت رام، ولكن رامات السامسونج اس 9 بلس هي 6 جيجا بايت رام. فبرضه في نقطة الرامات دي شركة سامسونج هي اللي تفوق شركة ابل. بالنسبة للذاكرة الإضافية، يعني كارت الميموري اللي انت ممكن تحطه، برضه شركة ايفون ضايقتنا بالنقطة دي، وهي ان انت مش هينفع تحط ذاكرة داخلية، ولكن يعني اظن ان 256 جيجا ممكن يبقوا كبار عليك. طيب جت شركة سامسونج بقى قالت لك ماشي يا عم، لو انت راجل دلوقتي يعني 256 جيجا دول قليلين بالنسبة لك، فاحنا يعني انت ممكن تحط كارت ميموري يصل ل 400 جيجا بايت، ولكن احنا برضو مش هنزعل اختنا ابل، ويعني ايه هنحط لك كده هو عيب في النص. طب ايه هو العيب ده يا شركه سامسونج؟ ان انت عشان تحط كارت ميموري لازم تستغنى عن الشريحه الثانيه، يعني هيبقى التليفون بخط واحد بس. طيب في النقطه دي بقى احنا هنرجع في كلامنا، وبدل ما هنقول ان من ناحيه الشريحه شركه سامسونج هي اللي هتكسب، لا، شركه سامسونج نقول شبه هتتعادل مع ابل، لان هما الاثنين يعتبر انت لازم ان تستغنى عن شريحه من الاثنين عشان تحط كارته، وهنا برضو لازم مفيش كارته يعني، فهنقول متعادلين في النقطه دي. بالنسبه لحجم الشاشه، فشركه سامسونج تفوق في حجم الشاشه عن ابل، لان ايفون اكس جاي لنا بشاشه 5.8 بوصه، ولكن سامسونج جاي بشاشه 6.2 بوصه، وده طبعا شيء ممتاز جدا. بالنسبه بقى لحجم الشاشه بالنسبه للهاتف، مع الاسف برضو شركه سامسونج هتفوق شركه ابل، لان شركه ابل جايبه لنا التليفون بحجم يعني الشاشه مستغله 83% بس من التليفون، ولكن شركه سامسونج جايبه لنا الشاشه مستغله 84% من حجم التليفون، فنقدر نقول شبه متعادلين في النقطه دي. بالنسبه للدقه بتاعت الشاشه، برضو شركه سامسونج هتتفوق على ابل، لان دقه الشاشه بتاعت ايفون اكس هي 2436 في 1125، لكن شركة سامسونج جابت لنا شاشة بجودة 2960 في 1440، وده شيء طبعا فوق الممتاز. بالنسبة لأبعاد الشاشة، فشركة أبل هي اللي هتكسب في الموضوع ده، لأن شركة أبل الأبعاد الشاشة بتاعتها 9.5 ل 9 عفوا 19.5 ل 9، لكن شركة سامسونج هي 18.5 ل 9. فمش عارف الصراحة مين فيهم اللي ممكن يكسب، ولكن أنا من وجهة نظري سامسونج هي اللي تكسب، وده طبعا حبي لسامسونج. ولكن في ناس تانية ممكن تكون مركزة في الموضوع حبتين وتكتب لي في الكومنتات مين فيهم اللي يقدر يكسب. بالنسبة للكثافة بتاعت البيكسلز، ف سامسونج هي اللي تكسب، لان سامسونج جايه لنا ب
531 دي بي اي، ولكن ايفون اكس جاي لنا ب 458 دي بي اي. بالنسبه لتقنيه الشاشه فده جاي لنا بسوبر اموليد، وده جاي لنا برده بسوبر اموليد، ما اقول اموليت احسن. طيب هما الاثنين يتساووا في نقطه تقنيه الشاشه، وبرده يتساووا في نقطه الوان الشاشه، لان ده 16 مليون لون وده 16 مليون لون، مفيش اي مشكله. بالنسبه لحمايه الشاشه فمن وجهه نظري هما الاثنين يتعادلوا. شركه سامسونج جايه لنا بحمايه شاشه غوريلا جلاسز 5، ودي طبعا حمايه عاليه جدا وحديثه. وشركه ايفون شركه ابل عفوا جايبه لنا هاتف ايفون اكس ب حمايه شاشه حاجات غريبه كده، ولكن المهم يعني ان انا اسمع عنها ان هي كويسه الى حد ما. بالنسبه للمميزات الاضافيه فشركه سامسونج تفوق المميزات الاضافيه على ايفون، لان ايفون اكس جاي لنا بالمميزات الاضافيه بس اللي في الشاشه هي 3D تاتش مش اكتر. لكن بالنسبه بقى لشركه سامسونج جاي لنا ب HDR10، جاي لنا ب 3D تاتش، جاي لنا ب Always On Display، ودي ميزه خرافيه في جميع هواتف مش جميع هواتف يعني اجدد هواتف سامسونج. بالنسبه بقى للكاميرا خلينا نشوف. بالنسبه للكاميرا الايفون فالكاميرا مزدوجه، واحده 12 ميجا بكسل وواحده برده 12 ميجا بكسل، وايضا شركه سامسونج جايبه لنا هاتف 12 ميجا بكسل و12 ميجا بكسل كاميرا مزدوجه، وهما الاثنين بيدعموا الزوم، فبالتالي من وجهه نظري دي نقطة حلوة جدا وهما الاثنين يتساووا فيها. بالنسبة للفلاش فشركة ايفون هي شركة ايفون يعني شركة ابل هي اللي تكسب في الموضوع ده، لان الفلاش بتاعها LED رباعي، ولكن الفلاش بتاع شركة سامسونج هو LED بس مش اكتر. بالنسبة للفتحة بتاعت العدسة فشركة ايفون شركة ابل هي اللي تفوق شركة سامسونج، او ايفون اكس يفوق سامسونج اس 9 بلس. بالنسبه للبعد البؤري فبرضو ابل ركزت قوي في النقطه دي وهي اللي تكسب. بالنسبه للحجم السنسور برضو شركه ابل هي اللي تكسب. بالنسبه بقى للمميزات الاخرى اللي هي طبعا في الكاميرا جاي لنا بيها شركه ابل بمميزات كبيره قوي في الكاميرا لا تعد ولا تحصى، منها ان خاصيه تجميل الوجه او التعرف على الوجه، او خاصيه الاوتو فوكس اللي هي التركيز، وخاصيه الزوم الكبير جدا، وخاصيه ال4K في الفيديوهات، وخاصيه ال9 ميجا بايت ايماج ريكوردنج، يعني ممكن ياخد لك صور بحجم كبير جدا وبجوده كبيره جدا، وجايه لك بميزه التعرف على الضحك او التعرف على الوجه، والبانوراما والاتش دي ار والداتش فوكس اللي هي تدوس على الشاشه يقوم عامل لك تركيز على مكان معين. ولكن مع الاسف بقى شركه سامسونج هي اللي هتبقى وحشه في النقطه دي، بسبب ان هي مش جايه لنا غير بالتاتش فوكس والتعرف على الوجه والبانوراما والاتش دي ار وخلصنا يعني. بالنسبه بقى للفيديوهات فشركه سامسونج هي اللي تفوق شويه عن شركه ابل في الموضوع ده، لان شركه ابل بتصور لك جوده الفيديو 2160 بكسل على 60 فرابس بير سكند او FPS، لكن شركه سامسونج جايه لك يعني باختيارات ياما جدا. اول حاجه زي ابل 2160 بكسل على 60 فرابس بير سكند، وبرده جايه لك على 1080 بكسل على 240 فرابس بير سكند، وجايبه لك بقى القنبله الكبيره 720 بكسل على 960 فرابس بير سكند، ودي حاجه جنونيه بمعنى الكلمه. بالنسبه بقى للكاميرا الاماميه في ايفون هتبقى 7 ميجا بكسل، وفي سامسونج هتبقى 8 ميجا بكسل، فرق هو 1 ميجا بكسل بس، ما اظنش ان هو هيبقى فيه فرق، لان فتحه العدسه في الايفون هي اوضح واحلى من سامسونج، فبالتالي بالنسبه لموضوع الكاميرا الاماميه ده نقدر نقول ان هما الاثنين متعادلين في الكاميرا الاماميه. بالنسبه للبطاريه ف ايفون جاي لنا ببطاريه 2716 ليثيوم ايون، طبعا 2716 ملي امبير، لكن سامسونج جاي لنا ببطاريه اكبر اللي هي ليثيوم ايون 3500 ملي امبير. فالبطاريتين هم في التليفونين غير قابله للازاله، بالنسبه فيقدروا نقول ان هم متعادلين في النقطه دي. بالنسبه للشبكه بتاعت الاتصال فهم الاثنين بيدعموا عفوا ال 2G وال 3G وال 4G
يعني نقدر نقول ان هم متعادلين في النقطه دي. وبالنسبه للبلوتوث هم الاثنين برضو متعادلين في النقطه دي، مع ان سامسونج تفوق البلوتوث بتاع ايفون. ولكن لو جينا نبص لها بقى من ناحيه عامه كده هنقول متعادلين، لان ده الاصدار الخامس من البلوتوث وده الاصدار الخامس من البلوتوث. بالنسبه للواي فاي فهم الاثنين متعادلين بيقبلوا الواي فاي. بالنسبه للهوت سبوت والان في ان اف اس ان اف سي، مش عارف ايه الاسم الغريب ده، هما الاثنين بيدعموا الهوت سبوت والان اف سي، بيدعموه من غير اي مشكله. ولكن بالنسبه بقى لليو اس بي او المدخل بتاع اليو اس بي، ف بصراحه شركه سامسونج هي اللي تفوق على ايفون، لان ده تايب سي كونكتور فيرجن 3.1. ولكن ايفون بالنسبه لهم برضه ده حاجه حلوه ان هو فيرجن 2.0 لايتنينج كونكتور. فبالنسبه بقى للاوتو جي فهم الاثنين بيدعموا الاوتو جي، ودي حاجه كويسه جدا. اللي ما يعرفش يعني ايه اوتو جي، هي واصله كده بحوالي 10 جنيه بتركب فيها كده هو ماوس او كيبورد او حاجه، و بتشغل لك الماوس او الفلاشه او الكيبورد على التليفون. فهم الاثنين الحمد لله بيدعموا الميزه دي. ولكن برضو هم الاثنين مش بيدعموا ميزه الاي ار. بالنسبه للراديو فايفون ما فيهوش راديو على حسب ما يقال، وعلى حسب ما يقال برضو ان سامسونج فيه راديو. بالنسبه لفتحه السماعات اللي انت ممكن تضيف سماعات هيدفون كده وتقعد تسمع اغاني ومحدش يسمعك، شركه سامسونج فيها فتحه 3.5 مللي اللي هي الفتحه العاديه بتاعت السماعه دي، ولكن شركه ايفون مع الاسف ما فيهاش الميزه دي. بالنسبه لطريقه الفتح فمع الاسف شركه ايفون شركه ابل عفوا جايه بالفيس اي دي بس، لكن شركه سامسونج جايه لنا بخاصيه البصمه الخلفيه والتعرف على الوجه، وده شيء كويس جدا. هما الاثنين بيدعموا خاصيه الموقع، وهما الاثنين بيدعموا سنسورات. وبالنسبه كلامنا على السنسورات، يعني ايه سنسورات؟ السنسورات دي اللي هي لما تيجي مثلا تقرب التليفون من وشك بتلاقي الشاشه تطفي، دي ميزه حلوه. عشان ايه؟ لو الشاشه فضلت والعه فممكن خدك يعني يدوس على زرار غلق او حاجه، فالمستشعرات دي بتستشعر ان في حاجه قربت منها في بتقفل الشاشه وخلافه بقى من مميزاتها. ومن ضمن مميزاتها الفي ار او الواقع الافتراضي. وبما ان احنا بنتكلم على الواقع الافتراضي فخلينا نقول هل الهاتفين بيدعموا الفي ار ولا لا. فنقدر ان احنا نقول ان هما الاثنين متعادلين، لان ده بيدعم الفي ار وده بيدعم الفي ار. بالنسبه بقى للميكروفون الاضافي فهم الاثنين برضو بيدعموا الميكروفون الاضافي. اللي ما يعرفش ايه الميكروفون الاضافي ده ميكروفون كده عشان ينقي لك الصوت من الغوشه كده والحاجات دي. وبالنسبه للمبه الاشعارات اللي هي اللمبه الحلوه اللي بتقعد تنور ازرق واحمر اخضر شبه اشارات المرور دي، مع الاسف شركه ابل مش بتدعم الخاصيه دي. ولكن سامسونج حطت لنا كالعاده الميزه دي في هاتف سامسونج اس 9 بلس. بالنسبه للالوان فبرضو حتى في الالوان سامسونج تفوق ابل على الالوان، لان سامسونج جاي لنا باربع الوان، هو ايفون جاي لنا بلونين بس. اللونين بتوع ايفون رصاصي وفضي. بالنسبه بقى ل سامسونج جاي لنا اسود وازرق ورصاصي وبنفسجي، وفي البعض كان بيقال ان هو جاب الابيض، ولكن خلينا في الاربع الوان دول هم الواثقين منهم. بالنسبه بقى للسعر فشركه سامسونج تفوق شركه ابل في السعر. طب ليه يا عم؟ عشان فخامه التفاحه تكفي. بالنسبه لسعر الايفون فاول نسخه منه اللي هي 64 جيجا بايت من المساحه الداخليه هي سعرها 23,000 جنيه. بالنسبه للنسخه الثانيه اللي هي 256 جيجا بايت كمساحه داخليه سعرها 27,000 جنيه. اسعار خرافيه. تعالوا بقى نتكلم على سعر سامسونج. سعره دلوقتي 16,000 جنيه، يكاد يكون اقل من الايفون بحوالي 10,000 جنيه. بس كده يا شباب، ده كان كل شيء في حلقه النهارده. يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات وما تخلونيش احتار، تكتبوا لي انهي هاتف اللي يقدر يكسب معانا النهارده. ده كان كل شيء في حلقه النهارده. بتمنى يا رب انكم تكونوا استمتعتوا معايا، وما تحرموناش من اللايك، سبسكرايب القناه، شير عشان كل اصدقائكم يشوفوا المنافسه الجباره دي. كان معاكم يوسف نصر. رمضان كريم، كل سنه وانتم طيبين، صوما مقبولا وافطارا شهيا. بتمنى لكم ان شاء الله يوم سعيد. في امان.